سلامات، اسبوع زمان الله مالك يسلمك. بينا. اقول لك لا تسولف، صارت علي هم شنو السالفه. السالفه؟ اقعد اقعد. انا وقفت بيتنا وطلعت من عنده اربع اقوان زباله. طب. ذميتهن ما بيها شيء اوديهن للسطل، السطل هم بعيد علي، انا البلديه مخلته وايد بعيد علي. على كل حال قلت إيه، خلي اروح عمارة جيراننا، عندهم عربانه اطلبها من عندهم. رحت هناك، دقدقت الباب، السلام عليكم، السلام. قلت لها يا مرة جيراننا سمعها ثقيل ما تسمع. قلت لها السلام عليكم، اريد العربانه. قالت انا بيك تعرضي، شنو تريد؟ قلت لها عربانه، اريد العربانه. قالت او هذا ايش قد دايخ. اقول له ادري بك تعربي، شو تريد؟ يقول لي انا عربي. قلت مو انا عربي، عربانه. على كل حال ما طول السالفه عليك. اي على ما فهمتها على العربانه طلعت روح. خليت العربانه وجت للبيت، حملت الاربع اقواني بيها، اروح الصوب هذا سطل الزباله. يقول لك يا سطل الزباله 12 متر طول ماله. شنو من سطل الزباله؟ 12 متر طوعني، هاي بعد البلديه هاي بينهم. خليت القونيه الاوليه بعد فيها علي ذبيتها داخل. الثانيه والثالثه طلعت روحي. خليت الرابعه كني شايلها بعد هيك يعني مقاوش. ما انا وش قصيرون. ويا الشريط وانا اطيح وين؟ على راسي سطل الزباله. اي والله اسبوع زمان سطل الزباله. ما طلعت روحك. مو يا وظيفتي، وظيفة البلديه طلعوني.